السلام عليكم. بالنسبة لموضوع حسحس ورحمة خطوبتهم، يا أخي الله يوفقهم إن شاء الله، والله مو دفاع ولا تملق ولا أي شيء. أنا من المنتقدين الحسحس طبعا، لأن ما يدافع على الشباب وما يسوي شغلات، وذاك اليوم بعر الشغلة مال السوريين وهيك، فحكي عليه حتى بمقاطع قبلها. بس والله العظيم بهذا الموضوع يا أخي خطية البنية، خطية هي بنية، البنية قزازة من تحجون عليها تنكسر، يعني ما يصير. باكر عقبه الله ان شاء الله اي احد يجيب طاريها، الله ان شاء الله يخليها بعرضه، باخته، ببنته. ما يصير يا اخي، لك احكي على كل شيء، لا تجيب طاري الشرف، حتى لو شايف بعينك شيء غلط لا تحكي. انت المفروض تدعي لهم الله يوفقهم ويسعدهم ان شاء الله. يعني الغيرة من واحد يغار من انسان، okay غار من عنده بكل شيء، بس مو بالشرف تحكي عليه. احكي عليه بكل شيء، قول ما حلوة، ما تقدر تقول ما حلوة، هي حلوة الله يحفظها، فما لقيت شيء تحكي بشرفها. خطيه يا اخي، ما يصير، بنيه بعدها صغيرة تريد تشوف حياتها، الله يوفقها ان شاء الله ويسعدهم ان شاء الله اثنينهم. لا.